السلام عليكم جماعة الباك، أهلا وسهلا ومرحبا بكم من الناس الكل في فيديو جديد في البريباراسيون الأخرى وإلى الريفيزيون الأخرى للباك متاعكم في الماتير مات. دونك إن شاء الله اليوم باش نبداو افيك لي ستاتيستيك. إن شاء الله زادا باش نعملو 4 فيديو 4 سيونس باش نعملو فيها اون بريباراسيون كاملة للي ستاتيستيك. دونك كيما اي شابيتر ديجا في المات، ستاتيستيك عندها ان اوبجيكتيف فينال. لوبجيكتيف نتاع ستاتيستيك هي دو فير دي زيستيماسيون. تنفهمك من بعديكا اش معناتها استيماسيون. دونك كيفاش نعملو لي زيستيماسيون في لي ستاتيستيك؟ نعملوهم اترافير دو ليكواسيون d'ajustement affine والا زادت تسمى لا دروات دو ريغريسيون affine. دونك ان شاء الله كيما قلت لك من الاول باش نعملوا ان باكيج كامل فيه 4 فيديو فيهم ريفيزيون كومبليت للي ستاتيستيك. دونك في الفيديو الاول باش تشوفوا لا ميثود دو ماير. لا ميثود دو ماير هي ميثود تعطينا اجستومون افين. في الفيديو الثاني باش نستعملوا اون دوزيام ميثود بور ديتيرميني لا دروات داجستومون افين، هي لا ميثود دي موانتر كاري. في الفيديو الثالث ان شاء الله باش نشوفوا لي شونجمون دو فاريابل في لي ستاتيستيك، معناتها كومون فير ان شونجمون دو فاريابل ا بارتير دو لا فاريابل اكس والا دو لا فاريابل ايغريك. فينالمون في الفيديو الاخراني باش نخدموا سور لي ديستريبيسيون مارجينال. دونك خليك معايا اليوم ان شاء الله لاخر الفيديو باش نشوفوا لا بروميير ميثود كيفاش نعمل اجستومون افين، وباش نفهمك ديجا اش معناتها اجستومون افين avec la méthode de Mayer pour finalement faire des estimations. Donc خليك معايا للاخر وما تنساش بيان سور انك تبارطاجي الفيديو هذايا مع اصحابك الكل. مرحبا بك من جديد. دونك باش نبداو افيك سو بروميير اكزرسيس في ستاتيستيك. دونك لهنا عندنا فرانسوا ا كريي ان سيت ويب. دونك فما فرانسوا عمل ان سيت ويب. دونك لو تابلو سي دوسو، التابلو هذايا présente l'évolution du nombre hebdomadaire de visiteurs de ce site au cours des 8 premières semaines suivant sa création. Ben, لهنا عندنا عبارة على série statistique. Donc هذه تتسمى série statistique à deux variables. Donc فيها deux variables. الفاريابل الأولى x هي le rang de la semaine. الفاريابل الثانية سماها y هي nombre de visiteurs. Ben, عندنا لهنا 8 observations. Donc عندي 1 2 3 4 حتى ل 8. هذوما يتسموا les observations. Donc البوبولاسيون متاعنا هما الزوار والا الناس اللي دخلت للسيت نتاع فرانسوا. دونك فرانسوا عمل اليوم السيت نتاعو بقى يتبع بالجمعة، كل جمعة يشوف قداش فما من فيزيتور زار السيت نتاعو. باغ اكزومبل السيمين الاولى فما 205 بيرسون دخلوا للسيت نتاع فرانسوا وعملوا طلة على السيت. في السيمين 2 فما 252 فيزيتور زاروا السيت نتاع فرانسوا. في السيمين 3 فما 327 فيزيتور دخلوا للسيت نتاع فرانسوا. وانت ماشي حتى للسيمين رقم 8 فما 472 فيزيتور زاروا السيت نتاع فرانسوا. دونك نلاحظوا لهنا بيان سور انه من نهار اللي فرانسوا عمل الكرياسيون نتاع السيت نتاعو النومبر دو فيزيتور il croît selon les semaines. دونك مثلا في الجمعه الاولى فما 205 زائر، من بعديك النومبر كل جمعه قاعد يزيد. به دونك باش نشوفوا لهنا لي كيستيون كلاسيك والا لي بروميير كيستيون كلاسيك اللي يتيحوا في الباك في ستاتيستيك. وبطبيعه الحال كما قلت لك لوبجيكتيف نتاع السيونس هذه الاولى هي ان نعملوا لا ميثود ولا نستعملوا الميثود دو ماير بور فير ان اجستومون افين. بعديك باش نعملوا دي زيستيماسيون وتو نفهمك كيفاش نعملوا لي زيستيماسيون. به الكيستيون كلاسيك الاول représenter le nuage des points de la série statistique XY. دونك الفاريابل x والفاريابل y كي نحطوهم entre deux parenthèses يعطينا الاسم نتاع السيري ستاتستيك نتاعنا. في الكيستيون 2 on va calculer des indices. دونك l'ex bar معناتها la moyenne de la variable x, y bar la moyenne de la variable y, الفاريونس دو x نسموها v de x. دونك نرمزوا لها بالحرف v كيف الفاريونس نتاع الفاريابل y. sigma de x معناتها l'écart type d'écart type de la variable x et l'écart type de la variable y. وتو نفهمك l'indication et l'interprétation de chaque indice. في الكيستيون 3 on va déterminer les coordonnées du point moyen g. On va par
la suite représenter ce point. Autant faire un point moyen. Fait question 4, on va calculer un autre indice, la covariance de x et y. Donc covariance, indice statistique. تنشوفوا بعديك شنو نحسبوا به بالضبط. في الكيستيون 5, calculer le coefficient de corrélation R de la série XY et on va faire une interprétation de ce résultat. À partir de la question 6, on va faire des estimations. وباش نطلعوا la droite de régression affine qui نستعملوا la méthode de Mayer. Donc, on se propose dans cette partie de déterminer la droite d'ajustement affine par la méthode de Mayer. On va diviser la série XY en deux sous-séries de même taille. On va déterminer le point moyen G1 et G2 de chacune des deux sous-séries. Par la suite, on va vérifier que G appartient à la droite G1, G2. باش نشوف شنو اسمها cette droite G1 G2 finalement كيما قلت لك باش نعملوا ولا باش نمشيو للobjectif نتاع السيري ستاتيك نتاعنا donner une estimation du nombre de visiteurs lors de la 11e semaine suivant la création du site. Donc, l'objectif final, باش نجاوبوا عليه déjà في الاخر ولهنا في الكيستيون 6 اعطاني les étapes اللي نستعملهم باش نستعمل la méthode de Mayer pour déterminer une droite d'ajustement affine والا تتسمى زاده droite de régression affine. نبداو تويكا في الكوريكسيون نتاع ليكزارسيس نتاعنا. دونك عندنا cette série statistique. Donc c'est une série statistique à deux variables. Donc la première variable x هي le rang de la semaine et la variable 2 هي yi le nombre de visiteurs وكما قلنا عندنا 8 observation. Donc, أول حاجة نعملوها باش ندخلوا السيري هذيا sur la calculatrice. Donc, juste في الفيديو هذايا باش نعطيكم les étapes كيفاش تخدموا بالكالكولاتريس وإن شاء الله نخصص لكم un فيديو وحده à part نوريكم كيفاش تخدموا réellement بالكالكولاتريس. Donc, باش ندخلوا السيري بالكالكولاتريس نستعملوا البوطون مود ومن بعديك نحطوا 1 ونحطوا 1 باش يهزنا ديريكتومون للي سيري ستاتيستيك دوبل. دونك تويكا باش نبداو بالستوكاج معناتها فالور بار فالور ولا اوبسيرفاسيون بار اوبسيرفاسيون باش نعملوا ستوكاج على الكالكولاتريس نتاعنا. دونك باش ندخل من الاول الفالور 1 ومن بعديك 205. دونك باش نحط 1 بعد ننزل على ستو نحط 205 وننزل على ام بلس ولهنا الكالكولاتريس elle a stocké la première observation ou la valeur de la première observation 1 et 205. نتعدى توا deuxième observation. Donc je vais stocker في الكالكولاتريس نتاعي 2 و 252. Donc نحط 2 ننزل على ستو نحط 252 وكالعادة ام بلس معناتها باش نتعدى للobservation اللي من بعدها. نتعدى تويكا للتروازيام اوبسيرفاسيون 3 et 327 كالعادة 3 ستو 327 ام بلس وهكذا دواليكا. دونك نعمل 4 ستو 349 ام بلس قلنا تعديني للليني ولا لوبسيرفاسيون اللي من بعدها. نتعدى لوبسيرفاسيون 5 دونك نحط 5 بعديك ستو بعديك 412 ام بلس كيف 6 ستو 423 ام بلس 7 ستو 441 M plus et finalement dernière observation 8 sto et 472 et M plus. Donc l'année j'ai stocké fait le calculatrice نتاعي toutes les observations de notre série statistique. كما قلت لك قبيليك باش نخصص لك فيديو كامل وحده كيفاش تستعمل les différents calculatrices pour stocker les données نتاعنا. ولو انه l'objectif هو انك تفهم كيفاش تخدم لي كيستيون. ستوكاج في اي كالكولاتريس سيونتيفيك راهو سهل ماهوش صعيب مهما كانت نوع الكالكولاتريس. لو بلوز امبورطون هو انك تفهم البرانسيب تاع ستاتستيك وكيفاش تجاوب على لي ديفيرون كيستيون كلاسيك. وما تنساش حاجه اخرى راهي الكالكولاتريس هي جوست ان مود دو ستوكاج لكن لهنا عندنا جوست 8 اوبسيرفاسيون. تخيل كان جا عندك 50 اوبسيرفاسيون ما تنجمش تعديهم بالكالكولاتريس. فما دي لوجيسيال ان شاء الله تقراهم في الفاكولتي دي لوجيسيال كيما ستاتا كيما الار كيما ساس كيما الاس بي اس اس
بلوزيور فهمتني ستاتيستيكا فما بلوزيور لوجيسيال هما اللي يعملوا لك ستوكاج جوست في الباك تقراو انتروداكسيون على ستاتستيك دوبل دونك لوبجيكتيف كيما قلت لك هي مش كيفاش تستعمل الكالكولاتريس الاستعمال نتاع الكالكولاتريس هو سهل برشا لوبجيكتيف وبالنسبه لي انا اهم من الكالكولاتريس هي انك تعرف كيفاش تجاوب على ديفيرون كيستيون دونك باش نبدا بالكيستيون 1 on va représenter le nuage des points de la série statistique x y donc اللي فيها les deux variables x et y. Donc, nuage des points معناتها هو l'ensemble des points x, y, y. معناتها مثلا باش تاخذ le point الأولى M1 de coordonnées 1, 205. Deuxième point de coordonnées 2, 252. Troisième point de coordonnées 3, 327. حتى le dernier point de coordonnées 8, 472. Donc, باش نحط un repère x, y. Donc, لهنا باش نعمل échelle pour باش نقسم الروبير نتاعي دونك في الاكس لي فالور هما من 1 ل 8 اوكي دونك باش ناخذ ان كارو ولا 1 سنتيمتر هو 1 اوكي دونك مهم برشا لهنا كيفاش تاخذ ليشيل باش يجيك الرسم نتاعك واضح اوكي معناتها كي تاخذ 1 سنتيمتر في الابسيس ولا في اللوردوني هو 1 لازمك تحافظ عليه هذاك يتسمى ايشيل اوكي دونك في الابسيس باش ناخذ ليشيل 1 سنتيمتر ولا 1 كارو كيما انت تحب هو 1 دونك الكارو الاول 1 2 3 حتى لل 8 باهي في الاكس دي زوردوني الاعداد معقدين اكثر من الاكس دي زابسيس دونك عندي اقل عدد 205 فما لنا ايفوليسيون فما كرواسونس نتاع لي شيفر نوصل حتى 472 دونك لهنا نجم نخمم بون تنجم تستعمل بالطبيعه اي ايشيل طونكو ما فرضتش عليك في الاكزرسيس انا وليشيل باش تخدم به تستعمل اي ايشيل باش تخدم ب 10 مثلا باش تاخذ الكارو ولا 1 سنتيمتر 10 شويه خاطر لهنا من 10 باش تمشي ل 472 ولا 480 دونك لازمك الكراسه عريضه برشا دونك لهنا تنجم تاخذ 100 باهي 100 تنجم تاخذ 100 200 300 400 توصل ل 500 ونجم ناخذ 50 باش يجي الرسم معناتها اكبر شويه وواضح باهي في البروف نتاع الباك ديما يخلي لك بارتي في الورقه نتاعك انك باش ترجعها مع الدوفوار نتاعك في الورقه هذيك يخلي لك السباس انك باش تخدم الشيما جرافيك نتاعك في صوره ما خلالكش وقتها تنجم تستعمل بريون ما اون جينيرال يعطيك اون جينيرال يخلي لك السباس وميم حتى يعطيك انا اللي باش تعمله ما عطاكش ليشيل تستعمل اي ايشيل يظهر لك بشرط انك تحافظ كيما هنا في الاكس دي زوردوني باش ناخذ 50 بعديك 100 بعديك 150 200 دونك ديما لهنا كل كارو ولا كل 1 سنتيمتر يمشي بال 50 اوكي دونك باش ناخذ لو بوين الاول دو كوردوني 1 205 دونك باش نجي باش نحط لهنا ان بوين والا قاطع ومقطوع كوروا دونك لهنا 1 لهنا بعد شويه من 200 205 اوكي معناتها ما تنجمش تاخذ 205 بالضبط تاخذ حاجه ابروكسيماتيف دوزيام بوين دو كوردوني 2 فوالا 2 252 فوالا دونك هذا دوزيام بوين دونك لهنا من 2 وفوت شويه بركه 250 خاطر هذا الكل هو 50 اوكي دونك وفوت شويه برك بعد 250 من بعديك تروازيام بوين دو كوردوني 3 327 كاتريام بوين دو كوردوني 4, 349. Cinquième point de coordonnée 5, 412. Sixième point de coordonnée 6, 423. Septième point de coordonnée 7, 441. Et dernier point de coordonnée 8, 472. Donc, هذايا nuage des points نتاعنا نخلوه هكا هو النياج عبارة صحاب. اوكي من غير ما تجي وتربط كل نقطتين مع بعض. اوكي دونك نياج ما يتربطوش يقعدوا هكاك يقعدوا مسيبين في الهواء كيما الصحاب بالضبط. سي ان نياج دي بوين. باهي لهنا باش نعطيك رومارك. لا بروميير رومارك اللي هي امبورطونت برشا غرافيكمون نياج دي بوين والا فاش نجمو نستعملوه. شنو هو يعني نياج دي بوين؟ شنو هو الانتربريتاسيون دو سو نياج دي بوين؟ باهي باش نعطيك 3 كا. الكا الاولى كيف عندي روبير اكس ايكغيك دونك هذايا لي بوين هذوما هو النياج دي بوين اوكي من غير الدغوات من غير الدغوات معناتها لي كروا هذوكم هما لي نياج يمثلوا نياج دو بوين. باهي شو نلاحظوا في لي نياج هذوكم نلاحظوا انهم يتربطوا بمستقيم بدغوات افين والا لينيير ما يهمناش افين اون جينيرال اوكي دونك مادام لي بوين يتربطوا افيك اون دغوات افين دونك لهنا عندي 5 بوين كي نربطهم الكل ما تقعد حتى بوان برا الخمسه لي 5 بوان كلهم نجم نربطهم افيك اون دغوات افين. في الحاله هذه نقول لاجوستومون افين اي جوستيفيي. سي ان كا تري ايديال انك امبوسيبل تتحصل عليه في اكزرسيس نتاع ستاتيستيك
اوكي هذا سي ان كا ايديال ما تحصلش عليه في حتى اكزرسيس ستاتستيك. دوزيام كا باش ناخذ ان كا ريال، ان كا اقرب معناتها اقرب للواقع مثلا باش يكونوا لي بوان كيما هكا. دونك شو نلاحظ لهنا البوان قراب لبعضهم ما فيهم مش مشكل كبير، معناتها نجم لهنا نصور ابارتيغ دو 5 بوان هذوما اللي يمثلوا نيواج دي بوان نتاع نوتخ سيري ستاتستيك. في الاكزامبل هذايا نجم نسطر اون دروات تتعدى باغ لو ماكسيموم دي بوان. اوكي دونك الدروات لهنا تنجم تكون بالطريقه هذه، معناتها لي بوان ماهمش داخلين بعضهم في الفضاء في الاسباس، لي بوان ولا في البلان لهنا لي بوان لي 5 بوان قراب لبعضهم ابوبخي نجم يكونوا اون دروات. في الحاله هذه نقولوا اللي لاجوستمون افين اي جوستيفيي سي ان كا ريال، سي ان كا ريال. ديرنيير كا تلقاهم لي بوان بعاد على بعضهم مطيشين، كل نقطة مطيشة في شير، دونك في الحالة هذه لاجوستمون افين ني با جوستيفي. لهنا دخلت معاك ديريكتومون تويكا للوبجيكتيف نتاع ستاتستيك اللي حكيت لك عليه في الانتروديكسيون. لوبجيكتيف هو نتاع اي سيري ستاتستيك اني جو دوا تروفي اون دروات تتسمى دروات داجوستمون افين ولا دو ريغريسيون افين مش مشكل التسمية. سيت دروات هي اللي ترد النقاط نتاعي اجوستي منظمين ومرتبين وتصلح لا ديسبيرسيون اللي موجوده لهنا. دونك لهنا في الاكزامبل نتاع الاكزرسيس نتاعي في الاكزامبل هذايا موجودين في الكا الثاني في الكا ريال لاجوستمون افين اي جوستيفيي. نحكي لهنا نعمل في انتربريتاسيون جرافيك معناتها جرافيكمون بالطبيعه من بعديك فما دو ميثود باش نستعملوهم باش نلقاو اسكو لاجوستمون افين ولا لا باردون اون سول ميثود، وفما دو ميثود باش نطلعوا ديجا الدروات اللي مصوره لهنا. لكن لهنا جرافيكمون بالعين المجرده لي بوان قراب لبعضهم ابوبخي نجمو نكونوا اون دروات باش تقعد نقطتين ثلاثه لبرا مش مشكل. الدروات دا جوستومون هو اللي باش يصلح النياج دي بوان هذايا. دونك هذه اول حاجه لازمك تفهمها، كي تلقى لي بوان في الشكل هذايا قراب لبعضهم معناتها ابوبخي نجم نستعمل ماكسيموم تاع لي بوان باش نربطهم وباش نعمل اون دروات، دونك لاجوستومون يكون جوستيفيي. في الكا الاخراني هذايا لاجوستومون ني با جوستيفيي خاطر لي بوان بعاد على بعضهم. باغ كونطخ في الكا الاول كا ما تحصلش عليه في الواقع c'est un cas très idéal. ok donc les points كلهم يكونوا لي une droite. donc لهنا كان تحب تعمل انتربريتاسيون تنجم تقول لاجوستمون افين اي جوستيفي. ok باهي donc نتعدى الكيستيون 2. On va calculer quelques indices statistiques qui met le moyen de x ou le moyen de y, les variances ou les écarts types de chaque variable. Donc باش نبدا بالx bar ou l'y bar. دونك في الدوفوار نتاعك يطلب منك باش تحسب انديس لازمك تحط له الفورمول ومن بعديك تستعمل الكالكولاتريس، معناتها لازمك ديجا تبدا فاهم الفورمول مش ديريكتومون تحط اكس بار ايغال ما نعرفش انا 5 فهمتني يحسبها لك غلط. لازمك او موان تحط الفورمول من بعديك تستعمل الكالكولاتريس نتاعك وتحسب الريزولتا. دونك القاعده نتاع الاكس بار الموين دو اكس هي 1 sur 8 خاطر هنا عندي قلنا 8 اوبسيرفاسيون عندي 8 كولون. اوكي 1 sur 8 فوا سوم الاي ايغال 1 لل 8 de xi معناتها عباره باش تجمع 1 بلس 2 بلس 3 بلس 4 بلس 5 بلس 6 بلس 7 بلس 8 اللي تلقاه تقسمه على 8. واضح؟ دونك انت بالطبيعه لهنا ماكش تحسبها ديريكتومون، تنجم تحسب افيك اون كالكولاتريس، خاصه ان عملنا ستوكاج نتاع نوتخ سيري ستاتستيك في ليتاب الاولى. دونك لهنا باش نستعمل ار سي ال كي تستاخذ كالكولاتريس باش تحسب لا موين تستعمل ار سي ال. فما بوطون فيها اكس بار تنزل عليها اوكي تعطيك 4.5 ديريكتومون. جرب ديجا وحدك اعمل 1 بلس 2 بلس 3 بلس 4 بلس 5 حتى ل 8 واقسم الريزولتا على 8 تلقى 4.5. باهي لي بار كيف الفورمول نتاعها 1 sur 8 لا سوم دي اي varie entre 1 et 8. donc تحط RCL ومن بعديك تنزل على البوطون اللي فيها Y بار يعطيك الريزولتا 360.125 وتنجم تحسبها تعمل 205 بلس 252 بلس 327 بلس هذا بلس حتى ال 472 اللي تلقاه الكل تقسمه على 8 تلقى 360.125. لكن نعاود نقول لك مش اوبليجي عليك في الباك انك تعمل له العمليه هذيك خاطر لي ريزولتا سون ديجا ستوكي في الكالكولاتريس نتاعك. نتعداو الفاريونس دو اكس. الفورمول نتاع الفاريونس دو اكس هي عباره الاي كاري بار معناتها في عوض لهنا عندي اكس اي برك نحط اكس اي بيسونس 2 وتقعد نفس الفورمول معناتها 1 sur 8 سوم دو اكس اي كاري اوكي موا الريزولتا نتاع الاكس بار بيسونس 2. اوكي معناتها اذا كنت تحب تحسبها ديريكتومون من غير ما تعمل ستوكاج تاع لي دوني نتاعك في الكالكولاتريس باش تعمل 1 بيسونس 2 بلس 2 بيسونس 2 بلس 3 بيسونس 2 بلس 4 بيسونس 2
plus 5 puissance 2, plus 6 puissance 2, plus 7 puissance 2, plus 8 puissance 2 sur 8, الكل معناتها sur 8, اللي تلقاه تنقص منه 4,5 puissance 2. اوكي اما مادام انت مستوكي ديجا لي ريزولتا نتاعك ولا السيري نتاعك في الكالكولاتريس دونك سي با لا بين انك تعمل عمليه طويله هذايا. اوكي وقتها تولي تستعمل الكالكولاتريس نتاعك، تنزل على البوطون ار سي ال، ديما ار سي ال، ديما ار سي ال، من بعديك تحط سيغما دو اكس، فما بوطون فيه سيغما دو اكس puissance 2 وتنزل على البوطون تاع البويسونس 2 يعطيك الريزولتا اللي هي 5,24. كيف الفاريونس دو يغريك ميم فورمول 1 sur 8 somme de y au carré moins y bar le tout au carré باش تحسبها بالكالكولاتريس ار سي ال. سيغما دو y فما بوطون سيغما دو y puissance 2 يعطيك 7834,6. فوالا دونك لهنا ديريكتومون à l'aide d'une calculatrice نجمو نحسبوا هذوما، ونعاود ونقول لك توا نحضر لك فيديو كيفاش نستعملوا الكالكولاتريس باش نطلعوا لي دوني هذوما. كان عندك ديجا كالكولاتريس سيونتيفيك تطبع لي زيتاب اللي مدهم لك هذوما، اوكي وقتها تنجم تلقى لي ديفيرون ريزولتا اللي افيشي لهنا. دونك اخر حاجه سيغما دو اكس وسيغما دو y، اخر حاجه في الكيستيون 2 بيان سور. دونك ليكار تيب دو اكس هي الغاسين كاري نتاع الفاريونس، دونك لهنا تستعمل ديريكتومون البوطون اللي فيها سيغما دو اكس، دونك ار سي ال من بعد سيغما دو اكس يعطيك 2,29. كيف سيغما دو y الفورمول نتاعها ولا الديفينيسيون نتاعها هي الغاسين كاري نتاع الفاريونس دو y، تعمل ار سي ال سيغما دو y باش تلقى ديريكتومون الريزولتا نتاعك اللي هي 88,51. لهنا في الفاريونس دو اكس كان فما امكانيه ان نخدموا افيك اون دوزيام ميثود، خاطر فما في الكالكولاتريس بوطون فيها السوم دو اكس اي دو x puissance 2 وفما بوطون فيها السوم دو y puissance 2. وقت تعمل 1 sur 8 فوا RCL تنزل على البوطون اللي فيها السوم دو xi au carré، موا تنزل على البوطون اللي فيها x بار، دونك موا تعمل RCL x بار لو تو puissance 2. لكن طويله شويه بهذه اسهل خاطر ليكارتيب هي الغاسين نتاع الفاريونس، معناتها الفاريونس هي ليكارتيب puissance 2. على ذاك لهنا حطيت كي باش نحسب الفاريونس في الكالكولاتريس نستعمل ليكارتيب بويسونس 2 خاطر ليكارتيب هي الغاسين تاع الفاريونس، دونك الفاريونس هي ليكارتيب بويسونس 2. دونك شنو هي الانتربريتاسيون تويكم تاع الفاريونس؟ اول حاجه الفاريونس هي ديما عدد بوزيتيف، ما تنجمش تلقى الفاريونس نيجاتيف، ديما بوزيتيف ديجا كي باش تخدم الغاسين نتاعها كي باش تطلع ليكارتيب ما نجموش نخدموا الغاسين نتاع عدد نيجاتيف. دونك الفاريونس est calculée lorsqu'on étudie voilà, lorsqu'on étudie la disparition d'une série statistique. Donc, pour l'écart type, plus l'écart type est grand, plus l'erreur de la moyenne est élevée. Et moins l'estimation de la moyenne est précise. معناتها l'écart type لهنا هي indication sur l'erreur. تذكروا بليك في النياج دي بوان فما دي بوان بعد شويه على المستقيم ولا droite d'ajustement affine. دونك هذاك ليغور هذاك البوان اللي بعاد هذوكم هما ليغور في ليتود ستاتستيك نتاعي في السيري هذايا، هذاكم ليغور. اون فوا صورت لاجوستومون ليغور باش يتنحى خاطر لي بوان اللي بعاد هذوكم على droite d'ajustement affine. دونك لي بوان هذوكم باش يتصلحوا افيك لا droite d'ajustement. دونك ليغور لهنا قد ما يكون ليغور كبير اوكي قد معناتها كيما قلت لك بليك قد ما ليغور تكون كبير قد ما ليغور دو لا موين تكون élevée et moins l'estimation de la moyenne تكون précise. اوكي به اللي يهمك انت هنا انك كيفاش تحسب لي زانديس هذوما، اما دو بريفيرونس تفهم الانتربريتاسيون نتاع شاك انديس. باش نتعدى الكيستيون 3 déterminer les coordonnées du point moyen G ومن بعديك on va représenter ce point. ولهنا ماشيين بدينا نقربوا للاجوستومون كيفاش نشوف اسكو لاجوستومون اي جوستيفيي او نو، كيفاش نطلع droite d'ajustement وشفنا ديجا جرافيكمون كيفاش نشوفوا اما حشتنا بها افيك لا ميثود دو ماير في الفيديو هذا. في الفيديو الجاي ان شاء الله باش نوريكم كيفاش نطلعوها افيك لا ميثود دي موانتر كاري. به déterminer les coordonnées du point moyen G, donc c'est très simple هنا. Le point moyen G par définition هو point الكوردوني نتاعو x bar y bar معناتها الموين دو x والموين دو y. دونك اللي طلعناهم ديجا قبيليك، دونك معناتها G دو كوردوني 4,5 و 360,125. دونك قبيل حسبنا x بار لقيناها 4,5 حسبنا لي y بار لقيناها 360,125. دونك هذايا لي كوردوني تاع لو بوين جي نتاعنا. باهي باش نصوروا تويكا لو بوين جي في نفس الغوبير نتاع قبيليكا. دونك هذا الغوبير نتاع قبيله صورنا فيه النياج دي بوين. دونك باش نحط لو بوين جي دو كوردوني 4,5 دونك لهنا في الابسيس
4,5 وفي leur donner 360,125 donc je نلقاو le point G exactement والا précisément باش يكون غاديك اوكي دونك لهنا le point moyen هو le point اللي يجي في وسط النياج دي بوين في القلب نتاع النياج دي بوين هذاك ديفينيسيون ديجا تاع le point moyen دونك حاجه اللي هي très simple حسبت اكس بار و y بار بالصحيح دونك البوان موان باش يطلع لك صحيح وما في حد شيء انك تعمل له ريبريزونطاسيون جرافيك. نتعدى الكيستيون 4 لهنا سي ان انديس الكوفاريونس اكس y سي ان انديس اللي يقرب لي باش نعرف اسكو فما اجوستومون افين ولا لا مش هذايا الانديس تاع لاجوستومون اما هذايا يقربني دونك تو تفهمني بعديكا كي نحسب الكيستيون 5 دونك الفورمول باش نحسب الكوفاريونس دو اكس y هي فورمول سامبل 1 sur 8 خاطر عندي 8 اوبسيرفاسيون لا سوم دو i égale à 1 jusqu'à 8 de xi fois yi moins x bar fois y bar donc تضرب كل مره xi fois yi معناتها l'observation 1 في x fois l'observation 1 في y plus l'observation 2 في x fois l'observation 2 في y حتى للاخر l'observation 8 في x sur l'observation fois pardon l'observation 8 في y اللي تلقاه تقسمه على 8 وتطرح منه x bar fois y bar باش تلقى الريزولتا نتاع كوفاريونس x y وانت بما انه عندك اون كالكولاتريس دونك ولي دوني سون ستوكي في الكالكولاتريس ما تستحقش هذايا الكل دونك ديريكتومون باش تحسب هذايا بالكالكولاتريس تحط RCL دونك تنزل على البوطون RCL بعديك فما بوطون R وين فما علامة عليه هذيك من بعديك تحط فوا تعمل RCL فوا سيغما X فوا RCL فوا سيغما Y دونك هذوما لي زيتاب باش تلقى الكوفاريونس دو X Y نحسبوها نلقاها 198,63 هذه سي اون ميثود نقول لك من بعديك منين جات كيما وقت اللي حسبنا الفاريونس نتاع اكس والفاريونس نتاع الاي كان فما امكانيه اني نحسب هذه افيك اون دوزيام ميثود تحط 1 sur 8 فوا RCL فما بوطون فيها سوم دو اكس y تنزل عليها بعد تحط موان تحط RCL x بار موان ولا فوا RCL y بار نجمو نستعملو ديريكتومون هذايا تنقول لك في الكيستيون 5 علاش اوكي دونك في الكيستيون 5 calculer le coefficient de corrélation R de la série XY avec une interprétation de résultat وهذا اللي حاجتي بيه ديجا à partir من الكيستيون هذايا شنو هي الانتربريتاسيون تاع le coefficient de corrélation لكن اجا قبل نشوفوا الديفينيسيون كيفاش نحسب الكوفيسيون دو كوريلاسيون دونك كيف c'est une formule qui est très simple donc coefficient de corrélation R égale covariance de XY sur l'écart type de X fois l'écart type de Y وكيما قلت لك لهنا الكوفاريونس هو انديس يقربني باش نعرف اسكو انا جوستومون اي جوستيفي او نو خاطر الكوفاريونس الريزولتا نتاعو نستحقها باش نحسب الار الكوفيسيون دو كوريلاسيون باهي دونك لهنا قبل ما نحسب وقبل ما نستعمل الكالكولاتريس وكل شيء علاش لهنا كي استعملت الكالكولاتريس في الكوفاريونس خدمت باغ سيت ميثود وقلت لك ديجا راه فما اون دوزيام ميثود دونك خاطر لهنا الكوفاريونس دو اكس y بالفورمول هذه هي r فوا سيغما اكس فوا سيغما y فوالا r فوا سيغما اكس فوا سيغما y اوكي دونك لهنا عندك شوا انك تخدم بالكالكولاتريس لي زيتاب هذوما والا تعمل كيما قلت لك من الاول 1 sur 8 تحط RCL فما بوطون سوم دو x فوا y موان RCL x بار فوا RCL y بار دونك الزوز صحاح ويوصلوك لنفس الريزولتا باهي الكوفيسيون دو كوريلاسيون هو سي ان ريال ينجم يكون بوزيتيف وينجم يكون نيجاتيف لكن هو محدود بين الموان 1 وال 1 معناتها ما تنجمش تلقاه اكبر من 1 والا اصغر من الموان 1 ديما موجود بين الموان 1 وال 1 بوزيتيف ولا نيجاتيف باهي هذه الحاجه الاولى اللي لازمك تعرفها باهي كيفاش نحسب الكوفيسيون دو كوريلاسيون ا ليد دون كالكولاتريس ديريكتومون لهنا تحط RCL ومن بعديك تحط الار معناتها تقف في ليتاب هذا RCL ومن بعديك R باش تلقى 0.98 باهي تبعني تويكا خاطر هذا الكل سي تري امبورطون باش نحكي تويكا قلت لك اول حاجه الكوفيسيون دو كوريلاسيون سي ان ريال نجم يكون بوزيتيف ينجم يكون نيجاتيف ومحصور ديما بين الموان 1 وال 1 معناتها كان لقيته اكثر من 1 ولا اصغر من الموان 1 راهو غلط باهي الحاجه الثانيه الكوفيسيون دو كوريلاسيون R يعطيني انديكاسيون ديريكت ولا انتربريتاسيون ديريكت على اسكو اجوستومون لاجوستومون افين نتاعي اي جوستيفي ولا لا معناتها اسكو نجم نلقى اون دروات اللي تمر من الماكسيموم تاع لي بوين تاع النياج دي بوين باهي كيفاش نعرفوا هذايا كل ما يكون الفالور ابسولو دو ار قريب برشا لل1 معناتها بوزيتيف ولا نيجاتيف معناتها كي باش تحسب الار باش تلقاه بوزيتيف كيما هنا نجم تلقاه نيجاتيف كل ما يكون الار قريب برشا لل1
كل ما l'ajustement affine يكون justifié وكل ما الcorrélation ولا la liaison entre les deux variables تكون très forte. معناتها كي تلقى r égale à 1 كي تلقى r égale à 1 في l'extrémité 1 وقتها نقولوا اللي فما corrélation très forte entre x et y. سي l'idéal. هذاك الكا l'idéal اللي صورته لكم قبيليك في الجرافيك الاول اللي قلت لكم ما يجيش في الواقع. كي تلقى الاخ قريب برشا الان كيما هنا 0.98 ولا موان حتى قلنا بوزيتيف ولا نيجاتيف 0.98 والا حتى موان 0.98 ولا 0.96 0.97 قريب برشا الان وقتها فما corrélation forte entre x et y. La corrélation entre les deux variables نتاعي وقتها très forte. Ben, en général, on dit qu'un ajustement affine est justifié وقت اللي الفالور absolue de r يكون supérieur à racine carrée de 3 sur 2 à peu près معناتها 0.86. فما شكون يخدم ب 0.75 ديجا ما فماش ريجل بريسيز باش تعرف وقتاش. اما عطيتك كل ما يكون الاخ اكبر برشا من 1 ولا سامحني قريب برشا من 1 en valeur absolue معناتها l'ajustement affine est très fort. بعد شويه معناتها ما وصلش برشا الان مثلا 0.8 0.81 87 وقتها لاجوستومون ولا الكوريلاسيون اي فورت من غير تري فورت. تحت 0.86 لاجوستومون افين ني با جوستيفي. دونك في الكتاب نتاع الكور نتاعكم فما ار ولا الفالور ابسولو دو ار يكون اكبر من راسين 3 sur 2 اللي هي 0.86 بري ابوبخي. فما كتب اخرين تلقى فيهم كتب خاصة نتاع دي زيكزارسيس وكل شيء دي باراسكولير تلقى فيهم 0.75 زاد ماهوش غلط. اوكي باهي دونك لهنا لقينا الار اون فالور ابسولو ايكال 0.98 اللي هي سوبيريور ل 0.86. دونك l'ajustement affine est justifié ونجم زاد نقول il existe une corrélation forte والا حتى très forte نجم نقولها entre x et y. دونك هذه هي l'importance نتاع الكوفيسيون دو كوريلاسيون انه يعطيك اسكو فما اجوستومون افين والا ما فماش. وكان فما اجوستومون افين معناتها فما كوريلاسيون entre les deux variables x et y. اوكي معناتها فما اون دروات اللي تنجم تربط الماكسيموم نتاع البوان والدروات هذيك باش تصلح اكا ليغور اللي لقيناها قبيليك في الليكار تيب. هذه معناتها الفكره نتاع ستاتستيك لازمك تفهمها بالطريقه الصحيحه مش تخدم بركه باش تطلع لي ريزولتا وتاخذ نوت. ستاتستيك حول الله تجيك في الباك باش تاخذ عليها النوت كامله حتى كان غلطت في حاجه باش تاخذ عليها نوت معناتها سور 4 باش تاخذ مثلا 3.5 ولا 3.75 بحول الله خاطرها سهله ولي كيستيون كلهم كلاسيك واترافير 4 فيديو باش نعطيك كل شيء في الستاتستيك. اما لازمك تفهم اش معناتها ستاتستيك شنو نستحق لها ستاتستيك. ستاتستيك في الواقع ما تنجمش تلقى لي بوان كلهم مستقيم على مستقيم فما دي بوان باش يكونوا لبر. دونك كيفاش نصنعها الدغوات هذيا اللي باش تصلح النياج دي بوان هذاك اش معناها. اوكي معناتها لي كارتيب كيفاش يولي زيرو كيفاش نصلحهم لي بوان هذوكم. باش نصلحهم اول حاجه لازم نحسب الكوفيسيون دو كوريلاسيون باش نشوف اسكو لاجوستومون اي جوستيفي او نو. دونك الكوفيسيون دو كوريلاسيون كي تلقاه اونتر فالور ابسولي قريب برشا ل1 ما نحكيش على 0.86 ولا 0.75 هذوكم اجتهادات اما يكون قريب لل1 وقتها فما اجوستومون افين معناتها فما دغوا دو ريغريسيون باش تصلح لي النياج دي بوان. افهم هذايا وخلي في مخك وتقدر تذكر ان شاء الله كلامي كي تمشي للفاك وتقرا ستاتستيك. باهي نتعدى الكيستيون 6 كيما قلت لك حسبنا الكوفيسيون دو كوريلاسيون ار وبينا اللي فما ان اجوستومون affine entre x et y, une corrélation entre x et y, l'ajustement affine est justifié. Ben, une fois l'ajustement affine est justifié, on doit trouver une relation entre x et y. Cette relation est représentée par la droite d'ajustement affine. فما deux méthodes pour trouver cette droite d'ajustement affine. الميثود تشوفوها في الفيديو هذا ان شاء الله هي الميثود دو ماير. فما une deuxième méthode ان شاء الله باش نهبطها لكم في فيديو ثاني هي la méthode des montres carrées. الفرق بيناتهم ان الميثود دو ماير هي ميثود purement graphique 100% graphique. Par contre la méthode des montres carrées هي méthode par calcul وبطبيعة الحال ديما لي ميثود par calcul يكونوا اصح برشا من لي ميثود graphique. دونك الميثود دو ماير هي ميثود صحيحة تجيكم في الباك اوكي لكن ما هيش
معناتها تعطيك ريزولتا بريسيس كيما الميثود دي مونتر كاري، اما اوبليجي عليك لازمك تعرفهم الزوز. باش نبدا بالميثود هذايا، وديجا في الكيستيون 6 عطاني لي زيتاب اللي لازم نستعملهم واللي لازمك تعرفهم. اوكي، معناتها ليتاب الاولى اون ديفيز لا سيري اكس واي اون دو سو سيري دو ميم تايب. دونك السيري نتاعي التاي نتاعها 8 خاطر فيها 8 اوبسيرفاسيون من 1 ل 8. اوكي، فيها 8 كولوم. دونك باش نقسمها deux sous-séries de même taille, 4, 4, 4, 4. Donc, on va déterminer le point moyen G1 et G2 de chacune des deux sous-séries. Donc, les sous-séries les 4 premières observations, mais 1 et 4 les valeurs de Y, sous-série les 4 dernières observations. Ben, هذه l'étape الأولى كيفاش نستعمل méthode de Mayer. Ben, يقول قايل لهنا كان في صورة ما جات عندنا في السيري ستاتستيك initiale نتاعنا nombre des observations impair. هنا nombre des observations 8 pair معناتها 8 sur 2 4. دونك نجم نقسم السيري نتاعي الاولى لدو سو سيري كل واحده فيها 4 كولوم. خاطر بير كان جا عندك مثلا nombre des observations 10 تاخذ هذيا 5 observations ولهنا 5 observations. اما كان جا مثلا امبير 9 كان جا مثلا 9 وقتها تاخذ لهنا 5 اوبسيرفاسيون ولهنا 4. دونك مش مشكل هنا، مش لازم بالضروره الزوز يكونوا قد عندك نومبر امبير اخو لهنا قسمهم بطريقه انه تقعد هذه اكبر. معناتها النومبر دوبسيرفاسيون تاع السو سيري الاولى زايده النومبر دي اوبسيرفاسيون تاع السو سيري الثانيه بكعبه برك. اوكي، مثلا عندك 11 اوبسيرفاسيون تاخذ 6 و5، مش 7 و4، 6 و5. باهي، دونك هذه l'étape الاولى ديجا كي باش تعمل ميثود دو ماير بور ديتيرميني لا droite d'ajustement affine ولا droite de régression affine. هذه l'étape 1. l'étape 2 نحسبوا البوان موين جي 1 نتاع السو سيري الاولى والبوان موين جي 2 نتاع السو سيري الثانيه. وباش نحسبوا البوان موين نعملوا بالضبط كيما حسبنا في السيري برينسيبال، معناتها نحسب اكس بار اي واي بار والبوان موين باش يكون دو كوردوني اكس بار اي واي بار. دونك لهنا تدخل السيري هذيا مره اخرى، دونك تفسخ السيري اللي فاتت. اوكي، ودخل السيري هذايا اللي فيها 4 اوبسيرفاسيون في الكالكولاتريس نتاعك بنفس الطريقه اللي عملناها من الاول. سينو تو نهبط لك قلت لك ان فيديو فيه توضيح كامل كيفاش ندخل لي سيري ستاتستيك وكيفاش نحسب لي ديفيرون انديس. اوكي، دونك اون فوا دخلنا السيري ستاتستيك الاولى هذايا نحسب ليكس بار واللي بار. دونك ليكس بار تولي 1 sur 4 خاطر عندي لهنا اونيكمون 4 اوبسيرفاسيون. لا سوم من اي ايكال 1 ل 4 دي اكس اي. دونك باش تعمل ار سي ال واكس بار في السيري الجديده اللي دخلتها، اوكي، مش في القديمه، باش تلقى 2.5. كيف اي بار 1 sur 4 لا سوم دي اي فاري من 1 ل 4 تعمل ار سي ال اي بار باش تلقى 283.25. دونك لو بوان موين الاول نتاع السو سيري الاولى باش تكون دو كوردوني 2.5 et 283.25. ايدونتيك للسو-سيري الثانيه، سي انالوجي الخدمه. دونك اكس بار نتاع السو-سيري الثانيه 1 sur 4 فوا لا سوم دي اكس اي. دونك تعمل 5 بلس 6 بلس 7 بلس 8 فوا 1 sur 4 ولا sur 4. دونك باش تلقى directement 6.5 وبالكالكولاتريس. دونك سهله ولات ار سي ال ومن بعد اكس بار. دو ميم اي بار هي 1 sur 4 لا سوم دي اي تعمل ار سي ال اي بار باش تلقى 437. ونعاود ناكد لك لهنا باش تاخذ نوتك كامله في الباك لازم او موان تحط له سيت فورمول ومن غير ما تحط له لي زيتاب تاع الكالكولاتريس. من غير لهنا جوست باش نفهمك، جوست تحط الفورمول تحسب بالكالكولاتريس تعمل لي زيتاب هذوما وتحط ديريكتومون الريزولتا نتاعك. اوكي، دونك لو بوان موين الثاني جي 2 دو كوردوني اكس بار اللي هي 6.5 اي واي بار اللي هي 437. Voilà, donc j'ai divisé la série principale en deux sous-séries de même taille. من بعديك حسبت البوان موين نتاع chaque sous-série. L'étape اللي من بعدها on va vérifier que G appartient للدروات G1 G2. معناتها البوان G البوان موين نتاع السيري الكبيره والبوان موين نتاع السيري جي 1 ولا نتاع السو سيري الاولى والبوان موين نتاع السو سيري الثانيه لازمهم يكونوا اليني على نفس المستقيم. باهي، باش نبين ولا باش نفيريفي اللي جي ابارتيان لدروات جي 1 جي 2 لازمني نطلع ليكواسيون كارتيزيان دو لا دروات جي 1 جي 2. دونك دروات جي 1 جي 2 سي اون دروات افين، معناتها تتكتب سو لا فورم y ايكال اكس بلس بي. دونك باش نطلع لا بونت ا وباش نطلع البي نتاع الدروات هذايا نستعمل لي كوردوني نتاع لي بوان جي 1 و جي 2. دونك هذايا جي 1 و جي 2 لقيتهم قبيليك نحطهم ساعه في الجرافيك. دونك هذايا النواج دي بوان تاع السيري الكبيره نتاعي. هذه جي 1 هايك دو كوردوني 2.5 283.25 à peu près bien sûr نحطهم لي بوان.
و G2 deux coordonnées 6,5 donc 437. اوكي هذه G2 والبوان جي اللي طلعناه قبيليك وصورناه ديجا فوالا. دونك لهنا نحب نبين ولا نحب نفيريفي اللي جي و جي 1 و جي 2 سون الينيي يكونوا دغوات واحده. دونك باش نطلع قلنا البونت ا وباش نطلع البي. دونك باش نستعمل لي كوردوني نتاع جي 1 و جي 2. دونك باش نحسب البونت اللي طوها ديجا قبل تعمل 437 sur 283,25 sur 6,5 moins 2,5 معناتها تعمل y2 moins y1 sur x2 moins x1 والا y1 moins y2 sur x1 moins x2. المفيد بديت من هذه تكمل بهذه من بعديك. ما تنجمش مثلا هنا تعمل 437 sur 283,25 ومن بعد تقسم تعمل هذا الا هذا 2,5 sur 6,5. لا بديت لهنا بالجي 2 بالاي 2 دونك من بعد تعمل اكس 2 تبدا بالاكس 2. دونك هذاهي الفورمول ديجا باش تطلع بها البونت كريتوها ديجا في البروغرام تاع دوزيام اني سكوندير كومون ديتيرميني لا بونت دون دروات افين. دونك باش تلقى 38,44. هذه البونت ا. طويك باش نطلع البي. دونك باش نعاود نكتب ليكواسيون كارتيزيان نتاع جي 1 جي 2 وباش نعوض الا ب 38,44. باهي باش نطلع البي. دونك باش نطلع لهنا البي كونستانت بي لازمني ناخذ الكوردوني نتاع ان بوان. دونك نخدم يا اما بالجي 1 يا اما بالجي 2. دونك لي فالور نتاع جي 2 اسهل من الفالور نتاع جي 1. دونك باش نخدم بالجي 2 جي 2 ابارتيان للدروات جي 1 جي 2 معناتها لي كوردوني نتاع جي 2 elle vérifie الاكس والاي نتاع الدروات هذيا تاع ليكواسيون كارتيزيان تاع نوتر دروات جي 1 جي 2. معناتها كي نعوض الاكس بال 6,5 هذه باش نعوضها الاكس هذه بال 6,5 والايكغيك هذه باش نعوضها بال 437 باش نلقى ليكواسيون هذيا فيريفي. اوكي دونك ايكغيك اللي هي 437 ايكال 38,44 فوا اكس اللي هي 6,5 بلس بي. دونك من ليكواسيون هذيا نطلع البي. دونك بي ايكال 437 موان لو برودوي هذاك. اوكي دونك فوالا. دونك باش نلقى البي ايكال 187,14 والبي هي اكزاكتومون لانترسيكسيون غرافيكمون هي لانترسيكسيون بين الدروات جي 1 جي 2 اي لاكس دي زوردوني. معناتها البوان هذاك لوردوني هذاك هو 187,14. المفيد طلعت ليكواسيون كارتيزيان تاع الدروات جي 1 جي 2 y égale ax plus b avec a égale 38,44 et b égale 187,14 وبطبيعة الحال من بعديك نصوروا الدروات جي 1 جي 2. اوكي ونجموا حتى نصوروها من الاول قبل ما نطلع ليكواسيون كارتيزيان تاع جي 1 جي 2 بحكم انه ديما في ستاتستيك كي تقسم السيري نتاعك لدو سو سيري دو ميم تاي وتحسب لو بوان مويان تاع السو سيري الاولى والثانيه باش تلقى جي ابارتيان للدروات هذيك ديما. اوكي ميم حتى كيما لاني حطيتها اكسبري باش تلقى ان بوان اللي هو بعيد شويه لكن تنجم ديجا تقربوا لو ماكسيموم باش يكون ابارتيان للدروات جي 1 جي 2. واضح. دونك سي اون ميثود ديجا غرافيك معناتها ماكش تلقى بريسيزيون 100% حاجه تقريبا. دونك اون فا فيريفيي كو جي ابارتيان للدروات جي 1 جي 2 معناتها اون فا فيريفيي كو لي كوردوني لي دو كوردوني دو جي ال فيريفي ليكواسيون كارتيزيان دو جي 1 جي 2. دونك نذكرك بالكوردوني نتاع البوان جي حسبناهم الاول 4,5 360,125 اون فا فيريفيي كو اكس اللي هي 4,5 لي اللي هي 360,25 لهنا دونك elle vérifie cette équation. donc لهنا juste une vérification 360,125 égale 38,44 fois x اللي هي 4,5 plus 187,14 دونك كي تحسب العمليه هذيا تلقاها exactement 360,125 معناتها كي تعمل 38,44 fois 4,5 تزيدها 187,14 تلقاها exactement 360,25 donc cette condition est vraie. Par la suite, le point G appartient à droite G1, G2. Ben, قسمنا السيري نتاعنا لدو سو سيري دو ميم تاي. حسبنا البوان مويان تاع السيري برينسيبال كبيره. حسبنا البوان مويان تاع السو سيري الاولى. حسبنا البوان مويان تاع السو سيري الثانيه. On a vérifié que G ou G1 ou G2 sont alignés. تويكا شنو تتسمى الدروات G1 G2 الدروات هذيا مالها الا الدروات داجوستومون افين والا الدروات دو ريغريسيون افين وهذايا ديجا كيفاش نطلع نوتر دروات داجوستومون افين بار لا ميثود دو ماير.
نفيريفو من الاول اللي فما اجوستومون جوستيفيي، نحسب الكوفيسيون دو كوريلاسيون كل ما يكون قريب برشا ل 1 دونك لاجوستومون est justifié. Donc il existe une corrélation forte والا très forte entre les variables x et y. من بعديك نستعمل méthode de Mayer pour trouver cette droite d'ajustement affine اللي هي la droite G1 G2. هذه هي الحكايه. Donc G1 G2 s'appelle droite d'ajustement affine والا تتسمى زاد droite de régression affine عندها زوج اسامي، تختار الاسم اللي يساعدك انت. في الكيستيون 6 باش نعمل تويكا اون استيماسيون اللي هي لوبجيكتيف فينال نتاع اي ايتود ستاتستيك في العالم. اي ايتود ستاتستيك في العالم حطها في مخك، لازم تشوف من الاول اسكو فما كوريلاسيون انتر لي فاريابل. ما فماش كوريلاسيون انتر لي فاريابل ما عادش فما حتى انتيغي ان نخدموها السيري ستاتستيك، نحبسوا الخدمه. كي يبدا فما اجوستومون ولا فما ريلاسيون انتر لي دو فاريابل لازمنا نطلعوا دروات داجوستومون. لهنا طلعناها بالميثود دو ماير، في الفيديو الجاي باش طلعوها بالميثود دو موانتر كاري. طلعنا الدروات داجوستومون افين كيما لهنا كيما في الاكزرسيس نتاعنا طلعنا جي 1 جي 2 هي دروات داجوستومون افين. جرافيكمون ميم حتى كتبنا الريلاسيون اون كالكول اللي هي الدروات ولا ليكواسيون كارتيزيان نتاع الدروات جي 1 جي 2 متوفر عندنا هذا الكل. تويكا نجمو نعملوا اي استيماسيون يطلبها مني. لهنا طلب مني une estimation du nombre de visiteurs lors de la 11e semaine suivant la création du site. هو السيد هذايا فرانسوا وقت اللي عمل الكرياسيون نتاع السيت نتاعو وقف جوست في السومان رقم 8. يحب تويكا يشوف يتوقع استيماسيون معناتها توقع قداش نتوقع انا باش يزورني من فيزيتور في السيت نتاعي في السومان رقم 11. دونك لازمني نطلع الدروات داجوستومون افين اللي خدمناه من بعديك جو في استيمي. دونك بور اكس ايكال 11 خاطر اكس هي الغون تاع السومان، هذايا دروا هذايا نيواج دي بوان نتاعي جي 1 والجي 2 موجودين والجي موجودين. صورنا الدروات داجوستومون افين بار لا ميثود دو ماير. اوكي من بعديك نجي نكبر في اللاكس دي زابسيس حتى اللي نوصل للسومان الغون تاعها 11 حتى بور اكس ايكال 11. دونك هذه 9 10 et 11. دونك نعمل بروجيكسيون من 11 نمشي للدروات داجوستومون افين، اون دوزيام بروجيكسيون على لاكس دي زوردوني، بعديك اون دوزيام بروجيكسيون على لاكس دي زوردوني. اوكي دونك لهنا باش تلقى الريزولتا نتاعنا لهنا باش تعمل بروجيكسيون الاولى من بعديك باش تعمل بروجيكسيون الثانيه على لاكس دي زوردوني. دونك pour x égale à 11 معناتها y égale à combien. Graphiquement la méthode de Mayer c'est une méthode purement graphique، ما تعطينيش حاجه صحيحه 100% لكن تعطيني حاجه estimée، حاجه à peu près approchée. اوكي دونك لهنا لي اللي هو النومبر دي فيزيتور. دونك الاكس قلنا من الاول بالكل في اول السيري هي الغون دو لا سومان، واللي قلنا اللي تمثل النومبر دو فيزيتور. دونك في السومان دو غون 11 نعاود لهنا دونك باش نطلع بور اكس ايكال 11 معناتها بور لا سومان دو غون ايكال 11 بار معناتها بور لا 11e سومان. دونك نمشي لل 11 نعمل بروجيكسيون على الدروات داجوستومون افين، بعديك نعمل اون دوزيام بروجيكسيون على لاكس دي زوردوني باش نلقى النومبر دي فيزيتور في السومان رقم 11. دونك كي تزيد لهنا هذه 500 هذه 550 بريسك هذيا 600 بريسك. اوكي دونك اون تروف غرافيكمون كو y est presque 600. باهي لهنا نجمو نستعملوا الدروات اللي لقيناها قبيليكا بار لو كالكول y égale à x plus b ولقينا البونت a ولقينا البي. اما هذيك ما تدخلش في الميثود دو ماير، اوكي الميثود دو ماير هي ميثود بيرمون غرافيك، معناتها لازمك من نياج دي بوان من الدروات داجوستومون اللي طلعتها غرافيكمون تعمل دي بروجيكسيون وتوري لها بالطبيعه لي تيغي نتاع البروجيكسيون تاعك باش تلقى y. كيف كان ينجم يقول لك مثلا دوني اون استيماسيون دو نومبر ولا دوني اون استيماسيون durant de la semaine pour que le nombre de visiteurs soit égal à 600. وقت تجي 600 في الY تعمل بروجيكسيون الاولى بروجيكسيون الثانيه تلقى الغون ايكال à 11. يا يعطيك اكس ويقول لك طلع لي y، يا يعطيك y ويقول لي طلع لي اكس. فوالا دونك هذايا الفيديو الاول عملنا
فيه حسبنا فيه الكوفيسيون دو كوريلاسيون، سورتو حسبنا فيه الكوفيسيون دو كوريلاسيون. شفنا اكيد دي كيستيون اخرين مهمين يجيو في الباك، لكن لانتيغي نتاع اي ايتود ستاتستيك انك تطلع الدغوا داجوستومون افين. دونك حسبنا الاخ بينا اللي لاجوستومون اي جوستيفيي، طلعنا الدغوا دو ريغريسيون افين بار لا ميثود دو ماير، من بعديك عملنا اون استيماسيون. تنجم تعمل اي استيماسيون تجي في بالك. اوكي ان شاء الله في الفيديو الثاني باش نهبط لكم فيديو ثاني على دوزيام ميثود بور فيغ ان اجوستومون افين ولا بور trouver la droite d'ajustement affine اللي هي la méthode des moindres carrés اللي هي méthode purement par le calcul. هاي السلام عليكم. ان شاء الله تكونوا فهمتوا الشيء هذايا. ان شاء الله تعاودوا تخدموا وحدكم.